السلام عليكم. هذا عقار كلش بسيط، يعني صغيروني، مطبخ حار، مطبخ بارد، وكذلك حمام وملحق صحي وياه. من قلت للزبون يعني بيتك صغير اخذ مواد بسيطة، قال لا، اخذ احسن ما موجود في السوق في سبيل احافظ على بنائي واحافظ على ارضيتي في المستقبل. لا تبخل اذا كانت المواد متوفرة بالسوق بعده نوعيات، اخذ احسن ما موجود بالسوق اللي هو سمارت هوم حتى تشتغل بالمضمون وراسك بارد. يعني رغم ما هي المجاميع هاي كلش بسيطة ويعني حتى العمل ما طول بها وهسه راح نبندها، بس لكن الزبون رفض انه ياخذ مواد سعرها مناسب وال quality مالتها يكون اقل. اخذ سمارت هوم واشتغل بالمضمون لانه هو قمة الجودة الالمانية، وهواي من السباكين زاروا المصنع وعرفوا امكانية هاي المواد شلون تصنع. كذلك على قناتي على اليوتيوب وعلى الفيسبوك ماريو السباك هواية مقاطع فيديو راح تنزل بعد هذا الفيديو من داخل المصنع واليه التصنيع وطريقه الاختبار من الالف الى الياء. تابعني.